أعزائي زي ما بتعرفوا بعد الفطور أنا اليوم خلصت فطور وجبت صديقاتي لجين وحلا ونغم على العريفة مول على حتى نلعب. وهلا يعني انتم بتخافوا من لعبة معينة ولا بتحبوا كل الألعاب مثل هاي بتخافوا منها؟ طيب خلينا نشوف، نروح ونشوف صديقاتنا حلا ونغم ولجين ايش بيعملوا. مرحبا مرحبا. اهلا. شو بتسووا؟ استنى الدور. بدكم تلعبوا بالسيارات وبدوني كمان؟ والله والله. طيب بتحبوا كل الالعاب ولا بتخافوا من لعبة معينة؟ لا بحبهم كلهم. طب ونغم؟ هون كل الالعاب حلوين، بس هذيك يعني هي اللي بتخوف. وحلا؟ بصراحة يعني بحب كل الالعاب وخاصة اللي بتخوف، ويعني هون تقريبا نص الالعاب بتخوف. صح، هي كل الالعاب بتخوف. طب شو رايكم نروح نلعب؟ يلا معنا. ايش رايك لجين بلعبة المقص اللي ركبناها؟ شو بعد ما نزلنا؟ هلا هو كتير حلوة وما بتخوف كتير، بس انت اذا بتضلك تلعبيها ورا يعني لعبة ورا بعض ورا هيك، فبصير بطنك يوجع وتحس حالك خلص بدك تدوخي. نغم؟ لا هي اللعبة صح بتخوف، بس عشان انا لعبتها اكثر من مرة فصار عندي الوضع عادي، بس هي بتخوف وحلوة بنفس الوقت. حلوة، بس اول مرة بتكون بتخوف، بعديها خلص بتصير عادي. بس مش انه تلعبيها مرتين ورا بعض هيك، لا انه يوم. دعدوعة. شوفي هلا دعدوعة ركبت عليها وتراجعت عن قراري، خفت كثير ونزلت ما قدرت. بصراحة احكي لكم الصراحة، انا وانا فوق خفت، صرت اتخيل انه بركي تفتح فيي وقعت، بعدين صرت ربطت ايدي في الاشي هذا اللي قدامنا. يا دوب للكبار، يا دوب للكبار انهم يخافوا، كيف من الصغار؟ كان في كثير كبار يعني كانوا يمكن بالخمسينات كانوا راكبين اللعبة، والاربعينات وهيك اشياء كانوا راكبين نفس اللعبة. بس هي اللعبة حلوة. حلا، ايش مالك دختي؟ خوف. حلا شكلها حلا من هاي اللعبة داخت. وزعيني. حلا حلا، طب اطلع علي، اطلع علي. حلا ايش مالك؟ يا حلا. طب شربتي مي؟ اشربي مي. أصدقائي أنا هلأ حابة أحكي لكم. أعطيكم هيك شوية معلومات. كل واحد يختار اللعبة اللي بتناسب عمره، ما يحكي لا أنا بدي أجرب هاي، أو يسأل المسؤول عن هاي اللعبة ويحكي له هاي بتناسب عمري أو لا. أول إشي بدي أشوف دعاء. دعاء، أنت لما شفتي إنه اللعبة مو مناسبة لعمرك، أو إنه ممكن إنه هي إنك تخافي منها، نزلتي، ليش؟ هلا شوفي، كل واحد لازم يختار اللعبة المناسبة تكون لعمره مثل ما قلتي. فهلا أنا ما بدي ألعبها مثلا لا سمح الله لما أنزل أدوخ، فبرضه ما بقدر ألعب لعبتين مخيفات مثل هذه ورا بعض. فعشان هيك أنا يعني لما شفتها لعب فيها أكثر من شخص كبير وأنا اللي بعمري ما لعبي فيها، ففجأة نزلت. يعني حتى أنا خفت ويعني لدرجة صرت بدي أبكي، فما حبيت ونزلت خلص، يعني ما حبيت وخفت. صح يا دعاء، هذا اختيارك صح، واكيد في كثير العاب هون مناسبة لعمرك. بتقدري تحكي شغله، تفضل. بدي احكي هلا. معها حق دعاء انه شافت كلهم كبار وهي نزلت وخافت. فاي ولد طفل يعني صغير بيلعب على الالعاب اللي بتناسب لعمره، مش انه واحد مثلا صغير يلعب زي هاي اللعبة انه بتخوف كمان، فلازم يلعب على سنة. صح يا نغم. واصدقائي بتعرفوا شغله، شايفين حلا انه هي ركبت بلعبه وبعديها على طول ركبت باللعبة الثانية فداخت، فانتوا كمان مو كل الالعاب ورا بعض عشان ما تدوخوا. فهلا بدنا نشوف حلا ايش صار فيها. مرحبا حلا. اهلين. سلامات. الله يسلمك. ثاني مرة بس تركبي لعبة ما تركبي على طول على الثانية، ماشي؟ عن جد. ترتاحي شوي، تاكلي لك شغلة بعدين خلاص ماشي. طيب كيف صرتي انت هلا؟ احسن كثير. ان شاء الله تصيري احسن واحسن ترجعي زي. اصدقائي وهيك بتكون خلصت فقرتنا لليوم، بنشوفكم بمشوار جديد وما.